ما معنى اسم سوزان؟ اسم علم مؤنث له أصول مختلفة، منها الأصل الفارسي للاسم، وبذلك فهو يحمل الكثير من معاني، منها المحرقة أو الإبرة المحترقة. أما المعنى الإعجمي لاسم سوزان فهو الزنبقة الجميلة أو النبات جميل الرائحة. والبعض قد يرى بأن للاسم أصول عبرية ويحمل تشابه مع الاسم سوسن، وفي اللغة الفارسية يتم نطقه سوسانا، وقديما كان هذا الاسم يطلق على زهرة اللوتس المصرية. تتميز الشخصية حاملة اسم سوزان بالحكمة في التصرف في المواقف المختلفة، لا تحب أن تنافق الأشخاص الذين تتعامل معهم، بل تعبر عن رأيها بكل احترام أمامهم وتحترم وجهة النظر الأخرى. لا تحاول فرض سلطتها في الرأي، بل تستمتع وتحاول وتناقش بكل حرية. تفضل قراءة الكتب، ولديها شغف القراءة باستمرار والاطلاع على كل ما هو جديد. من مميزاتها أيضا أن لديها السيطرة على أعصابها، حتى عندما تقع تحت ضغط لا تحاول أن تنجرف وراء أهوائها، وتفضل الحلول العملية بدلا من الحلول التي تعتمد على الخيال. لديها رؤية ثاقبة حول المشاكل التي تمر بها لكي ترى الأمور من كافة الجوانب، ولذلك تجدها ناجحة في المناصب القيادية. أما من عيوب شخصية سوزان، تحملها تحقيق سعادة الآخرين يجعلها تحت مسؤولية باستمرار وتوتر، سهولة تعرضها لخيبة الأمل والإحباط في حالة عدم القدرة على تحقيق سعادة الآخرين. تتعرض للإجهاد بسبب الضغط المستمر الذي تقع فيه. من المشاهير الذين حملوا اسم سوزان، سوزان نجم الدين الممثلة السورية، وكذلك زوجة الرئيس الأسبق المصري حسني مبارك اسمها سوزان مبارك، إضافة إلى سوزان تميم المغنية اللبنانية الشهيرة، وكذلك الممثلة السورية سوزان سلمان، والممثلة الأمريكية سوزان سوليفان، وكذلك سوزان هاوارد.